هذيك الزوم هذيك شوف. شوية la première mi-temps كانت ليهم شوية، كان تفوق ليهم. la deuxième mi-temps كنا حاضرين اكثر، ولو كان ما كانش كان ماشي الحظ خاننا كنا نجيبوا هذا الماتش. Mais grosso modo حنا on est très satisfaits بال groupe تاعنا. C'est un groupe jeune اللي ما موالفش هاد la nationale 2، خاصنا شوية تجربه، خاصنا شوية حيله تاع فوق الميدان وكل شيء، بصح ça va venir ان شاء الله بالخدمة، ça va venir avec le travail. يعني ما نقولش النتيجة يعني ايجابية او ترضينا، يعني ضيعنا فوز وكان بامكاننا نخسر المقابلة صراحة. فريق تاعنا ادى شوط ممتاز في الشوط الاول، لكن وجدنا فريق صلب، فريق يجيد الكرات الطويلة، ومع 4 لاعبين بقامه تاع 1.80 متر يعني ازعجونا كثيرا.